السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جبت معاكم وصفة ال Candia choco. هنايا اش راح ندير في المقادير؟ هنايا عندي زوج كيسان تاع حليب، راح نضيف هنايا الكاس الاول ومن بعد كينا نضيف الكاس الثاني. انا الكاس تاعي يرفد 150 مليلتر. كما قلت لكم زوج كيسان تاع حليب، حنضيف معاهم هنايا 150 غرام تاع شوكولا. انا درت الشوكولا بالحليب، انتي ما عندكش ديريها سوداء. وراح نزيد هنايا من هذا ال paquet تاع الكاطو راح نقلع منه حوالي 6 حبات، يعني فوق النص بشوية راح ندير هاد العلبة تاع الكاطو. هذا الكاطو لازم يكون صامط ما يكونش حلو. ونديرو هنا مغرفه صغيرة تاع دهان ونخلطهم مليح، ندوه هنايا فوق النار باش يتخلط معايا مليح حتى يذوبوا كاع هذاك الشوكولا يذوب مع الحليب. هنايا بعد ما تخلطهم مليح راح ندير هنايا في ال hachoir وراح نرحيهم مليح كاع هادوك الشوكولا مع الكاطو ونشوفوا النتيجة من بعد. تي كان بغيتي تنقصي من الكمية تاع الشوكولا ديري يعني 100 غرام تاع الشوكولا وديري زوج مغارف معمرين مليح bombés تاع كاكاو. انا ما كاش عندي كاكاو، ضفت يعني فوق 100 غرام، عفوا 50 غرام تاع شوكولا، يعني درت 150 غرام تاع شوكولا. شوفوا القوام تاعها هنايا راح نديره في يبرد ومن بعد نشاركه معكم في طبق التقديم. هنايا شوفوا النتيجة، يعني جا هذا ولا اروع. وهنايا نعرفوا بلي وليداتنا راهم يشربوا يعني في حاجة صحية، وتاني كيقلل علينا المصروف. نعرفوا كامل ولادنا يبغوا هذا. هنايا درتها مع الصباح لولادي، فطروا به فطور الصباح، يعني يعجبهم. كنت راه عبد الهادي هبلة. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة، وإلا عجبكم ما تنسوش ال j'aime والاشتراك في القناة كي يصلكم كل جديد، تبارطاجوا هذه الوصفة مع احبابكم. وان شاء الله انا نقول لكم ما نكونش طولت عليكم. هنا دوك تشوفوا القوام تاعها بعد ما نغمسه هنايا بالكاطو، يعني جا ولا اروع. نتمنى ان شاء الله تجربوه لوليداتكم، وان شاء الله يا ربي تشاركوني تطبيقاتكم. وانا نقول لكم في الاخير دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع الف سلامه.